اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله، تكونوا ناشطين ماشطين، ما خصكم حتى شي خير يا ربي. اليوم جيتكم بواحد الكيكه اللي هي كيكة رائعة ومن احسن الكيكات. انا الكيكات كنديرهم كاملين زوينين، ولكن هذه بهراتني وعجباتني والله. تذوقها، ذوقت الجارات ديالي الى واعرة واعرة واعرة، وتدريس عجباتو، الدراري عجباتهم. مهم احسن كيكة. المهم متاكدة المقادير غيكونوا في كل كوزينه، كل دار، متاكدة غيكونوا عندكم المقادير. هاد المقادير كاملين. هي كيكة اقتصادية ولكن واعرة، ان شاء الله غنشاركها معكم بالتدقيق وبواحد المكون اللي كيجيبها رائع، واحد المكون كيعطيها واحد المذاق يا سلام. انا ما كناكلش الكيكات وما عمري ما ذقت الكيكات، ولكن هاد الكيكه ذقتها والله العظيم الا كليت منها، ذقتها عجباتني. ما ذقتش بزاف ولكن واحد الطريف صغيور ذقته. مهم رائعة وبنينه، غتجربوها وردوا عليا في les commentaires. اللي جرباتها وصدقات ليها ترد عليا في les commentaires واش جاتها زوينة ولا لا. خليكم نتلاقاو في الكوزينة، نقلب لكم الكاميرا. هنايا غنبداو نصايبو واحد الكيكه. هنايا عندي 4 د البيضات، واحد 5 ديال الملحة، كاس ديال السنيده، صراحة هاد الكيكه نديرها بالضراب اليدوي، ما نديرش المهم المقادير ما ذكرتهمش. المهم عندي 4 د البيضات، كاس سنيده انا درتو هنا، كاس الماء سخون فيه واحد نسكافيه، كاس ديال الحليب درت فيه شوية د الحامض، شوية د الخل ولا الحامض اللي درتو كيتقطع يولي بحال الرايب هكا، وكاس ديال الزيت. نضرب هادشي مزيان. وهنايا واحد القشرة ديال الحامض ضربتها مزيان وحكيتها. هنا غنزيد الزيت كاس، هنا غنزيد هاد الكاس هذا ديال الرايب، درت الحليب عليه الخل ولا الحامض، نزيد عليه شوية الحامض، المهم يا الخل يا الحامض بحال بحال. وغنزيد هاد الكاس، خليوه حتى يدفى شوية، انا خليته حتى يدفى. هنا غنزيد الطحين، وغنزيد هنايا 2 معالق ديال الكاكاو، غنديرها معبور هاد الكاكاو 2 معالق، ضروري تعملو. هنايا غنزيد واحد معلقه كبيرة ديال هاد الشكلاط ديال الدراري الصغار، وغنزيد هنايا الحامضه اللي حكيت. الطحين ديروه بالتدريج باش ما ديروه بزاف وتجيكم هكا قاصحة. هنايا 3 الخمارات. كيكة الشكلاطه ماشي بحال الكيكه العادية. المهم هنايا 2 كيسان بالحساب، 2 كيسان ديال الطحين. الا خصكم خلاص زيدوا. حيت واخا تشوفوني كنهز بالمعلقه انا عارفه عامرة الكاس شحال من معلقه فيه. نزيد واحد 2 معالق كافيين. واش فاش باقي ساد؟ فين مشى؟ ما تما. مسكين هنا ولا فين؟ كاين خلاص. مسكين. هانتوما كي كيجي الخليط كتكتبوا رقم 8. المهم الكاكاو، المهم كي كاكاو هكا الشكلاط ما خصهاش تجي ثقيلة، تجي زوينة. هانتوما هنا نزيد واحد الجهد، واحد المعلقة ديال الخل. هانتوما تبارك الله كي جات. المهم كما كنقول لكم ديما ال moule راه درتو دهنتوه بالزبده ودرتوه في الفريغو، ها هو دهنوه لا بالطحين لا والو. البرد ولا حنا والبرد جيران هادشي. خلاص انت كتهضري. المهم هنايا الكيكه عندي هاد المكسرات، انا عندي اللوز، وعندي الكركاع، عندي l'acajou، عندي ال pistache. المهم اللي عندكم الزبيب، عندكم الشوفان، عندكم اللي عندكم. المهم هانتوما يا سلام يا سلام. دابا كتعجبك هاد الكيكه صح؟ عندكم دوك الحبيبات ديال الشكلاط، عندكم اللي عندكم. انا غنزيد هنا غير vermicelle، ما عنديش دوك حبيبات الشكلاط، غنزيد غير ال vermicelle. ايوا صافي ندخلها للفران ونجمع هادشي ونتلاقاو ان شاء الله فاش طيب. المهم جربوا هاد الكيكه هادي راه كتجي واعرة صراحة. غنخشيها في الفران. انا شعلت الفران من تحت ونقاصت عليه حتى طيب. هي كي جات صراحة من هنا تخشاو هاد المكسرات غبروا لداخل. ايوا المهم نقلبها ديك الساعة نرجع. الله اكبر. المهم كما كتشوفوا ها هي درتها على هاد المنديل هذا سخونة باش ما تتعرقش هاد الخشبة. المهم هي كي جات. اللي بغات تزينها تزينها، اللي بغات تخليها هكا تخليها. المهم انا غنزينها بشوية ديال الخطوط ديال الشكلاط، وهادشي اللي كاين. كما كتشوفوا هنا دابا شرات العقيق، تبقى تصايب البراسليات ديال العقيق، تشارك معنا البراسليات اللي غتصايب، ياك دعاء؟ نشوف الاخرين داكشي باش تبقاي تصايبو. المهم هنايا هاد السدادات، وهنايا هاد لاستيك. السبيب. السبيب ولا لاستيك؟ يا المهم تتشارك معنا دعاء البراسليات اللي غتصايب. المهم كما كتشوفوا زينتها بشوية ديال الشكلاط. المهم زينتها انا بشوية الشكلاط وشوية ديال النسلي، راه جات والله العظيم الا جات احسن كيكة واروع كيكة فنه، غنقطعها معكم. المهم احسن كيكة، واعرة واعرة واعرة. دعاء كي جات هاد الكيكه واعرة. المهم غنشارك معكم ماشي اليوم هاد ال moule هذا، غنشارك معكم بسبوسه بالكريمه. ناجحة 100%. غنشارك معكم واحد البسبوسه بالكريمه في هاد ال moule ان شاء الله، دابا نشاركها معكم. المهم هاد الكيكه ولا اروع، هانتوما طالعه مفشفشه واعرة، هانتوما. المهم ها هي دعاء غتذوق معكم، ماشي مشكل. واعرة ناضيه، يلا وكلي اكولي. المهم هي قطعتها. المهم غتبرد، حيت الكيكه فاش كتكون سخونة ما كيقدرش الصراحة حتى واحد ياكلها. المهم بالصحة والراحة. المهم الا عجبتكم، المهم جربوها، والا عجبتكم ردوا عليا في les commentaires. يلا تهلاو في ريوسكم، تنتلاقاو ان شاء الله نصايب معكم البسبوسه بالكريمه، وديك الساعة ناجحة في 100%، 1,000,000%، وديك الساعة ان شاء الله نتلاقاو.